نهاري بديته بالبكره، انا نبكر وما يقدنيش الوقت، مانيش عارفه علاش. المهم صليت الفجر، شربت قهوتي ورحت directement الكوزينة اللي نقيتها، وكل خطره نقي حاجة في الكوزينة كيما الفريجيدير نقيت غير ال morceau الفوقاني، même ال placard كان باقي لي هذاك البلاكار نقيته وسيقته وخليته ينشف، من بعد نرد فيه المواعين. غادي نعطيكم l'astuce تاع البورسات من يكونوا بزاف يكونوا كي الدود. المهم طويها على زوج، من بعد على أربعة، من بعد قعدي طوي فيها كيما الصامصة ولا كيما البوراك، ما تديلكش كاع البلاص في القجر، même تنجمي ديريها في ساكك، on sait jamais البورصة تاع الخضرة تتقطع لك ولا تلقي بورصة en cas où. هذه هي l'astuce تساعدكم بزاف وتخلي لكم البلاكار تاعكم ولا القجر انقي. حشانا كان عبارة عن دجاج بتيدي درته بالبصل والفلفله، جا ما شاء الله بنين. سيوه الوصفة تلقوها في اليوتيوب، وشوية فريت. اللهم ادمها نعمه يا ربي واحفظها من الزوال. سلام.